متاكدة الا جربتوا هاد ال mini cakes اللي غنشارك معكم اليوم غتوليو مدمنين عليهم، كيجيو واعرين بزاف وبمقادير بسيطه. نبداو على بركة الله. في واحد le bol درت جوج بيضات اللي تيكونوا بحرارة المطبخ، كاس الا ربع ديال السكر سنيده وكيس ديال سكر vanillé. كنطرب بالطراب اليدوي حتى كيذوب ليا السكر، وضفت نص كاس ديال الزيت، قبصه د الملحة وكاس الا ربع ديال الحليب. كنحرك وضفت الكاس الاول ديال الدقيق، كاس مملوء جيدا اللي غربلته، وكنحرك وكنضيف الكاس الثاني. بالنسبة للكاس الثاني ما درتوش كامل، يعني درت تقريبا كاس الا ربع، اي كاس مملوء جيدا وكاس الا ربع ديال الدقيق. من طبيعة الحال كنغربلو، وكيس ونصف ديال خميره الحلويات، اي 12 غرام، ومعلقة كبيرة ديال الخل. من بعد ضفت نص كاس ديال chocolat vermicelle. صافي، كنحرك الكل وخديت هاد المولات اللي تيكونوا صغار على شكل moule عجيب اللي دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالدقيق، وتنبدا نعمرهم. ما تنعمرهمش بزاف، تنخلي واحد شوية لانهم باقي كيتنفخوا لينا. صافي، ودخلتهم الفرن. من بعد ما خرجتهم من الفران بديت كنوجد الكريمة اللي فيها كاس عامر ديال الحليب وجوج معالق كبار ديال السكر سنيده، معلقه عامرة ديال النشا وشوية ومعلقة كبيرة ديال الكاكاو. صافي، فوق البوطه كنحرك الكل، ومن بعد ضفت جوج قطع كبار ديال الشوكولاتة وواحد العلبة ديال dessert ديال الشكلاط. ممكن انكم تستغناو عليه الا بغيتوها تجيكم عقده، انا بغيتها تجيني كريميه، داكشي علاش ضفتو. صافي، عمرت.